بس انت قلتي انا ما عشت طفولتي مثل ما عاشوها الاطفال الباقين. اي طبعا. شلون؟ ما عشتها لانه يعني اني مثلا اذكر مرة بالمدرسة الابتدائية كان عندنا اجتماع الامهات، فالكل جوي، صديقتي المقربة اللي أنا أحبها جتي أمها بالاجتماع وتسأل عنها، أني ما كان أي أحد. فهذا الموضوع كلش يأذيني، يعني كل ما أتذكره أنه هذا التفصيلة مال أكره أصلا شيء اسمه اجتماع الأمهات واجتماع الآباء، أكرهها ما أحبها. يعني لأنه هواي أشياء مريت بيها أني لحد هاي اللحظة ما أريدها تكون موجودة بشي حزين أتذكرها بيه، بس لا، أشياء تفرحني هم، يعني لازم تشاركني بيها.